سيدة مغربية غريبة الأطوار تستخدم قدراتها السحرية المزعومة في علاج السيدات الممسوسات من الجن أو المصابات بالسحر. دابا داكشي كيعطيه ليك الله في كرشك. داك العلم علم الكرش، ماشي علم فكار ولا هيك، سمعتي؟ ودابا ديك البركه، حنا اللي ملي كنغيبو كنمشيو عند الله، ما كنعرفوش واش غادي نبقاو عينينا محلولين ولا غيبقاو هكاك سادين ولا من عند سيدي ربي. وكنشوفوا على الواحد جميع المسائل ديالو اللي كضرو واللي بيع، بحال عنده الملوك، بحال عنده السحر، بحال واللي عنده شي مشكل ما كتساعد ليه حتى شي حاجه، بحال في الزواج، بحال في الولاده، بحال في جميع المسائل. شويه بس، غير بغيتك تعاودي تشوفي لي واحد البيضه، الله يخليك. وما بقيتيش كطيحي بزاف؟ شويه. داكشي. مرة مرة هكاك، مرة ملي أيوا، الحمد لله. كنتقلق كنطيح. الحمد لله، لا لا يحشم، واخا ما يكون غير الخير. فتح كلمتي. بسم الله. لا لا يحشم سيادتي، لا لا يحشم. بسم الله الرحمن الرحيم. اش حب الخاطر بنتي على الحساب هاد البركة دابا اللي حنا فيه، اش حب الخاطر باش نخدموه ليك؟ واش ما بغيتيش هاد الملوك نهائيا؟ طالبه لهم التسليم ما واش انت تعداو بغيتي عليا. تخدمي معاهم هاكا، تخدمي بالطبيقه ديالك، ولا بغيتي الله يعفو عليك والله يسهل عليك؟ ايوا الله يعفو علينا، ما نكرهوش. بغيتي شي خبزان نعاونوك فيها ان شاء الله يا ربي الرحمن الرحيم، حتى في دوك فيها على الله رجليك. يا سيدي. ولكن راه كنشرطوا على حساب سيادنا تسليم له. تسليم له، طالبين لهم التسليم. وتشدي معنا الطريق. ان شاء الله. البلاصة فين غادي تبدلينا بشي فقيه اولا شي حد اولا شي تبخيره اولا جوج خطوات وانت عندنا، مرحبا بك، ياك؟ تسليم تسليم. واللي العين. ثقيل عليك راه خفيف علينا. دابا هي كطيح فيها الملوك، فيها انتم الملوك دابا انتم كتقولوا الجن، فيها الجن. دابا حيد لها الزواج، تزوجات تلقات، حيد لها الخدمه، ما بغاهاش تخدم، حيد لها الجماعة تحت الناس. الناس دابا كيبانوا لها بانها كتبغيهم وكيبغيوها، ولكن شي ضو ما عندهاش، فين ما مشات والو. دابا البيضاء، الواحد اللي بغاوه ليا الملوك باش نخدم ليه البيضة كتوقف في يديا، كيشوف فيها الواحد حتى كتوقف. اللي ما قبلوش ليا الجواد باش نخدم ليه ما كتوقفش البيضه، كطيح تتهرس، ما كتبغيش توقف بقدره الله. نهار الخميس ان شاء الله ورجعي عندنا. ان ياك؟ شاء الله، ان شاء الله. وغادي تسمعي داكشي اللي غادي نقولوا لك. ان شاء الله. جوج تصاور ديالك، جوج حجيرات فم المحل، بيضة، حاجة النقرة، الزيف تاع راسك، ان شاء الله. سليترو د الحليب. ان شاء الله. ذبيحة حمراء، ثوب احمر. السلام عليكم، كي دايره؟ ومن أهم الطقوس التي تمارسها هذه السيدة أثناء العلاج هو الذبح وإراقة الدماء والرقص والتمتمة. الله مسلا عليك يا رسول الله، الله مسلا عليك يا رسول الله، الله مسلا عليك يا رسول الله، يا جامد يا غير. يا ليلى يا سيدي حمود، يا داويلي ودابا البرا، يا ولد ياوي وزيد الخضرا، وانا الحرس سيدي حمود، يا داويني ودابا البرا، يا غيرنا وسيدي، يا رختنا بابا سيدي، وانا الحرس سيدي حمود. يا داويني ودا بربرة. لا دينا غنساو ولا ديناك غيتنسى. بارك الله على سيدنا في أغادير على الساحل المغربي، وبعد بحث متعب في مضارب السحر والسحرة، التقينا بنجاة التي تدعي امتلاكها لقدرات سحرية كبيرة. الوصفات السحرية التي أخبرتنا عنها هذه السيدة كانت فائقة الغرابة، ووقفنا حائرين أمام ما وصفته لنا. أنا نجاة كتكون في أكادير. خدمتي شوافة، كندير الخير وكندير الشر، كندير المحبة وكندير الكراهية. المهم كنمشي وكنجيبو الوسخ ديال الحمام، كناخد بونجا كناخد بها داك الماء ديال الحمام. المهم كنعطيه للسيدة، كتمشي كتستعملو ولا شي قهوة ولا شي حاجة، كيصدق ككره العيالات من الطرف الا هي. مسائل تقليدية وكاينه مسائل ديال الفقيه. المهم التقليدية ديال النساء كتشدو كتعقدو في زيف كحل. المهم داك الزيف كيتسمى ديال سيدي ميمون، كتعقد عند جنون، فهمتي؟ فيما كان كيجي يقلب عليها. هادي ديال المحبة، الا كان بغاتو يجي، الا كان بعيد وباتو يجي. الشعر الا بغات شي وحده تنتقم في الاخرى كتجيب الشعر. فعلا نقول واحد الكلمة عيبه يا هانيه. المهم الشعر كيديروا في كاكا، كيكون سخون، ما كتزيدش عليه دقائق تتسلت الشعر اللي مصوب ليها، فهمتي؟ مباشرة هذاك تيخدم خدمته مباشرة، زعما كيتنصل له كل الشعر، كلشي الشعر كتحيد. المراة كتبغي راجلها، راجلها ما كيبغيهاش. المهم ملي كيديروا الحلال ديالهم كتاخذ الزيف باش مسحوه، كتجي لعندي كنصاوبوا ليها في مقلة فاش كنديروا الفريت، كنهرس عليه شمعة، كناخذ ال signature ديك اللصقه ديال السيكليس، فهمتي؟ والتنفيحه، قبيطه النعناع، واحد المغرفه ديال العود، جبانيه ديال الزيت Lesieur الا كان بيض زيت Lesieur، كان سمر زيت العود، ياك؟ كناخذ عود ديال الند، كطيب داكشي. المهم مولات الزيف، مولات الرجل كتطلق الشعر ديالها وكتبقى تجذب عليه وكتعيط بسميت فلان. ملي كتسالي 7 ديال المرات كتشد داك العود ديال الند وكتشعل فيه العافية، تكون شاعله العافية ديك المقله كلها، ما كتجيش تطفى حتى تيحضر الرجل. تيحضر الراجل وكيحضر بشي هديه مهمة، زعما كيفرح المراة ديالو. بولعمه فيها فار، فيها الدجاج ديال الكسيده شي تشتت الشمل، فيها فيها واحد المادة كتباع عند العطار، تيقولوا لها الهزاز، الزعزاع. الزعزاع كيتجمع داكشي، كيتصوب في الخلا ماشي في الدار، وديك اللي كتصاوبو كتدق وكتخاصم وكتقول الصداع والقربيله والدم والشواقر، وكتدق وهي كتخاصم وكتقول هكا باش تصدق لها داك المفعول اللي صوبات. فهمتي كيفاش؟ ملي كتصوبو ما كيدخلش للمحل ديالها، المهم كتدخلو للمحل من بغات. بحال دابا دار ما بغاتش تخوى ليها، خصها تخوي عليهم، تشتتو خويو الدار. مرا وراجل مجوجين بلا خبر، مرا اخرى ضره زعما كتمشي كتخوي عليهم ولا كتخبي لهم تحت، وكتدخل نيت للدار وكتفرش لهم تحت الفراش، يكون الصداع ديما الصداع، كتكون كراهية. الصورة سمعت أنا كيشدو داك فاش كيطيبو الخبز، طويجنة، فراح. لا فراح كحل، كيقلبوه كيشدو الصورة كيحطوه على داك الحموم، المهم كيحطو عليها شي مادة، كيزيدوها شي حاجة أخرى وكيقراو عليها، ما حتى هي كتسخن وكيقراو عليها، والصورة كتعوج وكتكحل، فهمتي؟ حتى تيخدموا خدمتهم هما. مع المدة كيبدا داك الانسان مول الصورة كطلع عليه الكحوليه بحال داك الفراغ. كيفاش يفكها؟ كيجيب الماء في البحر، الماء الشتا، الماء الشتا 7 ديال القوات ديال الشتا، فاسوف، عوده مسخسر، العرعار، عرعار ما يخلي عار. المهم كيتجمعوا كلشي مع الوقفة ديال الجمعة، كيتوضا به داك الانسان اوضو كبير، صافي بحال التاد. الحديث عن السحر قديم حديث، تحدثت عنه الكتب السماوية وحذرت منه، واشتهرت أقوام عن غيرها بالمهارة فيه، لم يستطع العلم إثباته أو إنكاره، وكذلك نحن، فظل موجودا وغامضا كما كان دائما.